عسلامة عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم لمسات لينوشا. اليوم باش نحضر ال lunch box متاع بنتي. donc اليوم أول نهار في ال rentrée scolaire، حبيت ن partager معاكم. بالنسبة لل lunch box juste صبحية كهو، donc باش نحضر حاجة متاع فطور صباح هكا، tout en sachant اللي هي قبل ما تمشي أنا نعطيها حويجة. donc عملت الحقيقة اليوم عملت بسيسة، donc عطيتها شوية وحضرت، بديت نحضر في ال lunch box نتاعي. donc في ال lunch box نتاعي حطيت ال yaourt à boire هذاك، حطيت الكيك تنخلي لكم بقدرة ربي نهبطوا في الفيديو الجاية تراوه بقدرة ربي باش تجربوه وباش يعجبكم برشا. حطيت ثلاثة كعبات دقلة، donc يعطيو une énergie، وتعرفوا الناس الكل تعرف القيمة متاع الدقلة، مش لازم انا نحكي لكم عليها. وهوني عندي كعبة تفاح، donc قسمتها نظفتها من داخل ومن بعد حاولت اني نرجعها هكايا. كان عندك استيك هكا، عرفتوا هذيك متاع الفلوس متاع اللي عنده برشا فلوس، نجموا تحطوها هكاكا باش ما تكحلش، والا تعملوا 10 قارص وسايغة. عملت زايدة فقوس، donc قسمته هكا comme des bâtons باش تنجم تاخذو تاكل. وهوني عندي pain de mie حضرته في الدار. عندي هذيك القالب متاع ميني ماوس، donc قصيت هكا، قصيت منه هكا في ال forme هذيكا. و en même temps حضرت اومليت، كيف كيف الاومليت قصيتها هكيكا معناها في ال forme متاع ميني ماوس. تنجموا تعملوا هذوما les tartines on va dire بشوية جبن هكيكا تلصق خير، ومعناها كل حد شنو يحب يعمل. تنجموا تعملوا جبن، تنجموا تعملوا ريغوتا، تعملوا اللي تحبوا نتوما. انا اكتفيت juste نحط هكايا معناها نحط juste ال omelette ومن بعد حطيتهم في ال lunch box نتاعي. وهكا ال lunch box متاعنا يكون حضر. حاولت ان نحط فيه الوان مختلفة، حاجات هكا هي تحبهم، وحاولت نحط le maximum حاجات صحيه. بالنسبة لل yaourt à boire انا je préfère هكا واحد يحط حليب، هذيك الحليب بالشوكولاته اللي يتباع صحيح emballé mais quand même حليب وشوكولا، والا تعمل قهوة في الدار، علاش لا. donc اما هذيك اللي كان متوفر اليوم، donc انا حطيتهم لها هذوما في ال cartable نتاعها وزدتهم معاها ال jus هذا اللي قاعدين تراو فيه. Bon بالنسبة لل jus هذيك، bon احسن حاجة لقيتها sur le marché، ما عملتش حويجه في الدار. ان شاء الله نعمل حويجه في الدار ون partager ها معاكم. هذيك بالحليب وبالغله. Bon صحيح ديما حاجة الدار خير، اما نحاولوا le maximum. كان عندكم اقتراحات ما تنسيوش تخليوهم لنا في التعاليق، هكي كان ننفعوا بعضنا الناس الكل. واستنوني في اقتراح جديد وبسلامه.